أحيانا بيحتاج الإنسان لوقفة مع النفس. أوقات كتير بتعوز فيها تتكلم، تختلي بنفسك، تبوح ليها باللي جواك، بالأفكار اللي بتدور جوا دماغك، التساؤلات الكتيرة اللي مش لاقي لها إجابات. ساعات بتكون محتار ومهموم، مهم أوي في الوقت ده إنك تلاقي حد تتكلم معاه، تلاقي حد تثق فيه، تلاقي إنسان تفتح له قلبك. لكن ممكن ما تلاقيش حد. لو فكرت شوية هتلاقي أقرب إنسان ليك ممكن يسمعك وتبوح له، تتكلم معاه، تفضفض براحتك. هو انت بذاتك بنفسك. لما تختلي بيها تتكلم براحتك. المهم انك تكون صادق مع نفسك في كل كلمة بتقولها، كأنك بتكلم حد تاني، حد تثق فيه قوي وتقدر تقول له كل اللي جواك، كل مشاكلك، كل مشاعرك، كل اللي انت شايفه حلو فيك وكل اللي انت شايفه وحش. عملت ايه قبل كده؟ وبتعمل ايه النهاردة؟ نفسك تعمل ايه بكرة؟ مهم قوي انك تكون صادق في كل كلمة بتقولها. اكتب كل حاجة جواك، طلعها على الورق كأنك بتكتب جواب لحد وعايز تاخد رأيه في حاجات كتير مش عارف توصلها. الصدق هو الأساس اللي ممكن تبني عليه حياة صحيحة. هو أهم حاجة لما تيجي تتكلم مع نفسك وتصرح. مش مهم في الوقت ده أوصل لإجابات أو نتائج، لا، المهم إن أنا أبوح وأطلع كل اللي جواي، كل اللي خانقني وتعبني وبفكر فيه، كل أحلامي وأمالي في بكرة، كل أخطائي بجد اللي أنا شايف إن أنا عملتها وكنت سلبي فيها في الفترة اللي قبل كده، كل العلاقات اللي تعبتك، والحاجات اللي فرحتك. لازم تحط كل حاجة قدامك، كل حاجة، لو انت عايز تعرف تصلح من اللي فات
وتعيش اللحظة اللي انت فيها بهدوء وسكينة، وتشوف بكرة وتفكر هتعمل فيه ايه. يبقى لازم تكون صريح وصادق وما تخبيش اي شيء، لان انت بتتكلم معاك انت، وانت اكتر واحد يعرفك. لو عملت كده هتحس براحة جديدة، وهتحس بثقة، وهتقدر تشوف اللي انت طلعته على الورق، كتبته، اتكلمت فيه، تشوفه بوضوح اكتر ما انت مخبيه جواك وقافل عليه، وتقدر تفكر، وساعتها ممكن تطلع بنتائج وتعرف ايه الخطوة اللي جاية، ايه اللي انا كنت بعمله غلط ولازم يتصلح، ايه العلاقة اللي كانت تعباني ومش قادر اسيبها لازم اسيبها، ايه اللي كان قدامي وضيعته لازم اسعى علشان اوصل، ولازم اخد الامور ببساطة أوي، لان هي بسيطة وسهلة، بس تكون صريح وصادق مع نفسك عشان تبدأ بعد ما تعمل كده الخطوة اللي جاية صح. أنا محتاج أفضفض وافتح قلبي، وانت أو انتي محتاج تفضفض وتفتح قلبك. هتكلم بصراحة وبصدق ازاي نبدأ الخطوة الجاية صح، لكن عشان نبدأ الخطوة الجاية صح لازم تعرف انت فين، والخطوة اللي فاتت عملت فيها ايه، واهم من ده لازم تعرف انت مين. مهم جدا تعرف انت مين عشان تكمل.